المؤمن الذي في هذه الدنيا يجاهد في سبيل الله، يؤذى من أجل الله جل وعلا، إذا متى تكون الراحة الحقيقية؟ لا تكون راحة إلا عندما يضع المؤمن قدمه في جنة الله عز وجل. وحبيبنا المصطفى يصف الجنة، يوصف الجنة. طب هو النبي شافها؟ ده دخلها. بتقول ايه؟ بقول لك النبي دخل الجنة، رآها رأي العين، ودخلها ورأى ما أعد الله فيها لأوليائه من النعيم. وقد أعد الله لأوليائه كما في الخبر الصحيح ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر. عاوز حضرتك تتصور معايا البيوت اللي من اللؤلؤ ده والقصور اللي من الذهب بتجري تحتها أنهار من ماء ومن لبن ومن خمر ومن عسل. الله عز وجل خلق للكافرين نارا يعذبهم بها، وإذا سقط أحدهم في جهنم فإنه والعياذ بالله لا يصل إلى قعرها إلا بعد 70 سنة. فيها مقامع وسلاسل وأغلال، خنادق من نار، طعامها مرير، ماؤها حميم، ذل، مهانة، فراش من النار، والغطاء من النار والعياذ بالله. والحمم بتاعت جهنم، الحمم المتفجرة في جهنم دي نوع من أنواع العذاب الموجود في النار والعياذ بالله، نوع من أنواع العذاب الموجود في جهنم والعياذ بالله، لحد ما يبدأوا يشغلوا الفيلم، لحد ما يبدأوا يشغلوه. من أقوى أدوات الإقناع بالدين الإسلامي هو ما يسمى بالترغيب والترهيب، ترغيب الناس إنه يروح على الجنة وتخويفهم من نار جهنم. أنا مثل أي طفل ربي بعائلة إسلامية وتلقن الدين من أهله بالوراثة، كمان كنت حابب أفوت على الجنة وخايف إني أروح على نار جهنم. لكني بعد ما كبرت وفكرت وتركت هذا الدين، وصرت لمرحلة إني مو بس ماني خايف من نار جهنم، ولكني أيضا ما عندي أي رغبة إني أروح على هاي الجنة. واليوم رح أحكي لكم ليش. خلونا نبلش. الصورة العامة اللي علمونا إياها هي أن الجنة مكان جيد، نحن لازم نسعى لنوصل لها. لكني حبيت أعرف أكثر عن الموضوع فقرأت القرآن، واتضح معي أن الموضوع مو أن الجنة مكان جيد، في تفاصيل كتير غريبة. على سبيل المثال الآية اللي بتقول: إن المتقين في مقام آمنين في جنات وعيون يلبسون من سندس واستبرق متقابلين كذلك وزوجناهم بحور عين. وزوجناهم بحور عين معناها أنه الله منح الرجال نساء جميلات بشرتهم بيضة. الحور جمع حوراء، والحوراء هي المرأة الشابة الحسناء الجميلة شديدة بياض الجسد مع شدة سواد العين. حسيت أنه في شيء غريب، ليش الله ممكن يوعد الرجال بنساء جميلات ما بعد الموت؟ هل هذا يفترض أن يكون شيء إيجابي؟ هل هو شيء جيد أنه رجل يتم منحه نساء غريبات هو ما بيعرفهم وجميلات بنفس الوقت بيقدر يمارس معه الجنس؟ لكن كل ما أقرأ أكثر بالقرآن كل ما اكتشفت أنه الله عنده اهتمام غريب جدا بالشهوة الجنسية تبع الرجل، لمرحلة أنه في تفاصيل أيضا غريبة جدا. على سبيل المثال الآية اللي بتقول: فيهن خيرات حسان حور مقصورات في الخيام. وحور مقصورات في الخيام معناها أنه بالجنة في خيمة طولها 60 ميلا مصنوعة من لؤلؤ for some reason، موزع بداخلها نساء جاهزين لممارسة الجنس مع المؤمنين، يطوف عليهم المؤمنون فلا يرى بعضهم بعضا. يعني هنا عم يمارسوا الجنس ما حدا بيشوف الثاني. بذكر أول ما قريت هذا الكلام قلت بيني وبين نفسي أستغفر الله، ولكن شو الفرق بين محاولة وصف بيت كبير من بيوت الدعارة وهي الخيمة الإلهية المذكورة في القرآن؟ ما في أي فرق بيناتهم. شو بدي أقول على إلهي لما عم بيوعد الرجال أنه يروحوا يمارسوا الجنس مع نساء غريبات ما بيعرفوهم بمكان مفتوح بخيمة مفتوحة؟ شو بدي أقول على الرجل اللي هو أصلا بيقبل ينعرض عليه هذا الشيء؟ صاحب العرض لا يمكن يكون إله، واللي بيقبل هيك عرض لا يمكن يكون إنسان سوي. في شيء غلط بالموضوع. فيني أتفهم أنه مفهوم ممارسة الجنس مع عدد كبير من النساء الجميلات والغريبات قد يكون مغري لإنسان مكبوت جنسيا وما عنده تجربة جنسية بحياته، أو إنسان عنده خلل أو نوع من أنواع الاضطرابات الجنسية. لكن أي إنسان سوي عاقل وراشد وعنده تجربة صحية وواقعية مع الجنس لا يمكن إغراءه بهي الأشياء. لا يمكن إغراءه نقول له روح فوت على خيمة عملاقة فيها نساء غريبات ومارس الجنس معهم، لا يمكن إغراءه بهذا الشيء. الأوضح أنه كاتب هذا الكلام هو شخص عنده هوس بالأمور الجنسية، وأحسن شيء عقله بيقدر يتخيله هو حلم جنسي بالدخول إلى خيمة مصنوعة من لؤلؤ مليئة بالنساء الجميلات. هذا أحسن شيء عقله بيقدر يتخيله. وكل ما بنقرأ أكثر بنشوف إن الموضوع بيوضح أكثر. على سبيل المثال هوس كاتب هاي الآيات بما يسمى بالفيرجينيتي أو البكارة، مهووس بمفهوم البكارة.
الآية اللي بتقول فيهن قاصرات الطرف لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان، أي بل هن النساء بالجنة أبكارا عربا أترابا لم يطأهن أحد قبل أزواجهن من الإنس ولا الجن. أنشأناهن إنشاء أي إنشاء حسنا، خلقناهن خلقا حسنا فجعلناهن أبكارا، فليست الحور الحسان هن الأبكار فقط، بل نساء الدنيا أيضا يرجعن أبكارا. غريب أنه الله مهتم بهي التفاصيل. بكر البنت حنجيب لك نساء جميلات وبيض البشرة وأبكار كلهم ما حدا مارس الجنس معهم قبلك. آية تانية إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون، وفي شغل فاكهون فيكم أنتم تقروا شو معناها. إن أصحاب الجنة اليوم في شغل، ما أدري ما أتلفظ لكن لا أتلفظ شيخي تلفظ. الله لا يستحي من الحق، فيقول في شغل في افتضاد الأبكار. There you go. بلشت تنتبه أنه هي الأفكار لا يمكن أن تكون أفكار إله كلي المواصفات. الأرجح أنه هي أفكار إنسان مهووس بالجنس، مغرم بمفهوم الطواف على النساء وممارسة الجنس معهم، وعنده مشكلة أو بيعاني من البيدوفيليا وبيحب يمارس الجنس مع الأطفال وافتضاد البكارة. الأشياء اللي تعلمت لاحقا أنه بتنطبق تماما على شخصية الرسول اللي أنا بيوم من الأيام كنت معتبره خير المرسلين. نقرأ بصحيح بخاري إن النبي صلى الله عليه وسلم كان يطوف على نسائه في ليلة واحدة وله 9 نسوة، يعني كان عنده 9 زوجات بهداك الوقت، طبعا عدا ملكات اليمين. بحديث آخر عن مسلم أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يطوف على نسائه بغسل واحد، هذا رسول النظافة والحشمة. فمنشوف بشكل واضح أنه مفهوم الخيمة اللؤلؤية الإلهية اللي بيفوتوا عليها المؤمنين ليطوفوا ومارسوا الجنس على النساء ما له بعيد أبدا عن أحلام وشهوات محمد الجنسية أو الأشياء اللي هو كان يعملها. أما موضوع البيدوفيليا نقرأ كمان بصحيح البخاري تزوج النبي صلى الله عليه وسلم عائشة وهي بنت 6 سنين وبنى بها وهي بنت 9، فلما أفضل المرسلين عمره فوق 50 سنة بتزوج بنت عمرها 6 سنين وبيمارس معها الجنس وهي عمرها 9 سنين، هذا أوضح وصف للبيدوفيليا، ما في هذا أوضح شيء، هي بيدوفيليا. فبلشت هنا استوعب أنه شهوات محمد واضطراباته الجنسية نفسها متجسدة بالوعود تبع الجنة تبعه. استيعاب هذا الموضوع خلاني بلش فكر بطريقة أوضح، وسمح لي انتبه على تفاصيل بتوضح محدودية أفكار كاتب هاي الآيات، تفاصيل موجودة بالآيات نفسها لكني ما انتبهت عليها. على سبيل المثال الحور العين، نساء عيون جميلة وبشرتهم بيضة، مين بيهتم بهذا الموضوع؟ هي من أحلام العرب بهذاك الزمان والمكان، لأنهم عايشين بالصحراء هذول الرجال، والبشرة البيضاء شيء نادر بالنسبة لهم أو شيء شبه معدوم، بيتغنوا فيه بيعتبروه مواصفات الجمال. كمان لما الآيات بتوعدنا باللؤلؤ وأسرة الذهب وأواني الفضة وهي الأشياء، هي أشياء إلها قيمة لكوكبنا فقط، لا للكون ولا المجموعة الشمسية حتى، للكوكب تبعنا فقط، لأنه هي المعادن الندرة تبعها بترفع سعرها بالبورصة. خاتم الذهب أغلى من خاتم الحديد لأنه الذهب نادر. فالسؤال بيصير هل الله أيضا عنده بورصة بالجنة؟ هل الذهب نادر بالجنة والله وعدنا فيه لأنه هو معدن نادر؟ أيضا مفهوم حور مقصورات في الخيام، بغض النظر عن العاهرات ميتافيزيقيات، هنا نفكر بكلمة الخيام، مقصورات في الخيام. ليش خيام؟ ليش خيمة؟ هذا الإله يفترض أنه عنده معرفة مستقبلية وعم بيكتب كتاب يتماشى مع كل زمان ومكان، ليش أفكاره ما سمحت له يتعدى مفهوم الخيمة؟ أحسن شيء يقدر يفكر فيه هو خيمة فقط. ما يبدو أنه أفكاره لهذا الإله محدودة تماما مع أفكار البشر اللي كانوا عايشين 1500 سنة بشكل غريب. وآية فاكهة مما يتخيرون ولحم طير مما يشتهون، هي أشياء كانت صعبة المنال لهم فقط بهذاك الوقت. وقتنا الحالي أشياء متوفرة بكل سهولة، كيف الله عم بيحاول يغرينا فيها ونلاقي شيء جيد نحن؟ وناهيك عن وقتنا، بعد 5000 سنة من اليوم الحضارات متطورة حتيجي بعدنا. تخيل أنه يفترض هن يقروا هذا القرآن وينغروا أنه الإله رح يقدم لهم فواكه ولحم طير. هل هذا يعقل؟ هذا الشيء؟ هي الأشياء بتتماشى مع هن شو كانوا يحلموا فيه. أشياء انتهت صلاحيتها ما عادت مغرية. مين اليوم حابب يرتدي الاستبرق ولا السندس بوقتنا الحالي؟ مين يرفع ايده اللي حابب يرتدي هاي الأشياء؟ هي الشغلات نحن كبشر تطورنا عنها، الموارد تبعنا تغيرت وصار لنا استيعاب لشو هو الجنس السليم أو السوي، وعندنا معرفة إنه البيدوفيليا هو شيء مضر للأطفال وللمجتمع. فهي الوعود والأحلام انتهت صلاحيتها بوقتنا الحالي. هي الأحلام والوعود بتنطبق فقط على محمد والصحابة تبعه وبعض الرجال الجهل اللي كانوا عايشين بهداك الوقت، لكن بوقتنا الحالي ما لها أي قيمة أبدا. بهديك الفترة استوعبت إنه كل الأشياء المذكورة عن الجنة بالقرآن هي أشياء ما بتحفز إني ضل على الدين، هي شغلات خليني أنفر من الدين، لكن الشيء اللي أجبرني أبقى هو خوفي من جهنم. كان ما عندي أي اهتمام أخسر أي شيء من وعود الجنة لأنه أصلا مو حلمي هي،
ولكني كنت خايف من وعود جهنم، لهيك قررت أقرأ أكثر وأعرف شو هي تفاصيل جهنم. من بعد استيعابي إن وعود الجنة هي كلها صناعة بشرية بحت، لما بلشت أقرأ عن أمور جهنم الأشياء نفسها كانت تخوفني بيوم من الأيام، حولتني لأني صير أقول ها أو شو أو كيف. صرت شكك، صرت أسأل كيف هذا الشيء ممكن يصير، هاي الشغلات كيف ممكن يكون معقولة. على سبيل المثال الآية بتتكلم عن أول شيء بيواجهوه أهل النار لما بيطلعوا بيشوفوا جهنم، بيكونوا ناح أبواب جهنم. بالمناسبة جهنم إلى أبواب وإلى قارعة وإلى حراس، ما له تصور بشري أبدا عن هذا الموضوع. anyways الآية بتقول: يا معشر الجن والإنس ألم يأتكم رسل منكم يقصون عليكم آياتي وينذرونكم لقاء يومكم هذا. أول شيء قلتم مثل العادة استغفر الله، ولكن ليش الله عم يسأل؟ يا أما الله بيعرف مسبقا شو هي الإجابة، يا أما ما بيعرف، والاثنين مصيبة. إن كان بيعرف شو هي الإجابة معناها الله عم بيعمل شيء هدر وقت، شيء ما له أي قيمة، كأنه حدا كاتب له هذا السكريبت وجابره فيه. مو معقول الله يكون بده يهدر وقت، أكيد حدا جابره بسكريبت. يا أما الله ما بيعرف شو هي الإجابة، ممكن حدا يخدعه يوم من الأيام يقول له ايه نحن اجانا رسل، شو بيعمل الله ساعتها؟ بتغير السكريبت. بس مو هي المشكلة كانت معي. المشكلة بهذا السؤال ألم يأتكم رسل، حاولت طبقه على نفسي أنا بهداك الوقت كمسلم. أنا اعتبرت أنا كمسلم بهداك الوقت لو أنا متت وفقت ولقيت الله عم يسألني على باب جهنم هذا السؤال، شو ممكن أقول له؟ بدي أقول له شو قصدك برسل؟ قصدك شخص بيجي بيعمل خدعة سحرية وبعدين بيقول لي انه هو اجى من عند الله، لانه انا ما عرفت افسر شلون عمل الخدعه فانا مجبر صدق كل شيء هو بيقوله؟ اذا قصدك هيك شخص، ما حدا اجاني هيك بال 2021. في ناس حاولوا يعملوا هذا الشيء لكن حطيناهم بالمصحات العقليه. الشيء الوحيد اللي اجانا هو انه وعينا على كتاب تاريخ فيه قصص خرافيه، وبنفس الوقت بيتكلم عن الحيض والنفاس وزواج الاطفال وضرب النساء، والرجال المستعدين يموتوا في سبيل الله ويقتلون ويقتلون، رح يروحوا وياخذوا حور العين ما بعد الموت، رح يكونوا في شغل فاكهين ببعد اخر. وهذا الكتاب نفسه كان بيتضمن رواية عن شخص يفترض أنه عاش من 1500 سنة، فات على كهف وتكلم مع أشياء لا يمكن إثبات وجودها، بعدين طلع ادعى أنه رسول وتزوج بنت عمرها 6 سنين. هذا كل اللي وصلنا. ومرة تانية هي كانت إجابتي كمسلم، لأنه الحقيقة هذا الشيء الوحيد المتوفر. حتى الأخوة المسلمين هن هذا الشيء الوحيد اللي ربيوا عليه ولقوه موجود، مع أن أي شيء تاني كدليل على وجود هذا الإله. هي الأمور المتوفرة فقط. فلو نفكر فيها هي من الإهانة الاعتقاد بهي الأمور، من الإهانة اعتقاد أنه إله كلي المواصفات ما لقى طريقة أفضل لإثبات وجوده أو يعطي دليل على وجوده. هي أحسن طريقة أفكر فيها. لكن على كل حال هي كانت أول شغلة قرأتها عن جهنم. كل ما كنت أقرأ عن جهنم من بعد هذا الموضوع كل ما أحس أن الموضوع فعلا فيه شيء غلط. على سبيل المثال الآية اللي بتقول: وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى يقول يا ليتني قدمت لحياتي. إنها جهنم يؤتى بها لها 70,000 زمام، مع كل زمام 70,000 ملك يجرونها جرا. سألت نفسي كيف هذا الإله اللي بيقدر بكل سهولة يخلق 70,000 ملاك هو بنفس الوقت بحاجتهم لحتى ينقلوا له جهنم من مكان لآخر؟ وليش ينقلوا جهنم أصلا؟ هل هو خلقها بمكان غلط يعني وبده ينقلها؟ هل عجلات جهنم؟ في شيء غلط، في شيء واضح إنه هي تخيلات بشرية بحت ما لها علاقة بآلهة وقدرات آلهة. بعدين تتمت الآية: يا ليتني قدمت لحياتي. شو قدمت؟ يا ريتني جاهدت، طلعت جهاد طلب وقتلت ناس أبرياء، ولا سبيت النساء واغتصبتهم، ولا قطعت يد السارق، ولا صليت ودعيت لإله هو عم يجبرني صلي له ودعي له دائما لكن بنفس الوقت هو ما له بحاجة صلاتي ودعائي. هي الأشياء يا ليتني عملتها اللي حتفوتني على الجنة كانت. مين اللي حيروح على النار؟ الناس العلماء والفلاسفة والمفكرين والدكاترة اللي مو بس قدموا لإلهم ولحياتهم، قدموا للغير أيضا، هدول رايحين على النار. هي العقيدة الإسلامية للأسف. المسلمين على اتفاق أنه شخص مثل أبو بكر البغدادي في جنان الخلد رايح على الجنة 100%، لكن شخص مثل ستيفن هوكينز ما في نقاش أنه هو بجهنم، ما بيناقشوا الموضوع حتى 100% بجهنم. مو بس بجهنم، خليني أحكي لكم شو عم بصير فيه لستيف. خذوه فغلوه ثم الجحيم صلوه ثم في سلسلة ذرعها 70 ذراع. هذا الرقم السحري تبع 70,000 70 ذراعا 70 سنة 7 أبواب. anyways ثم في سلسلة ذرعها 70 ذراعا فاسلكوه إنه كان لا يؤمن بالله العظيم. شوفوا على الجريمة الشنعاء، إنه لم يكن يؤمن بالإله العظيم. الإيمان اللي هو حرفيا التصديق بوجود شيء أو حصول شيء من دون أي دليل، هذا هو الإيمان. فالآية لازم تكون إنه لم يكن يصدق من دون دليل بالإله العظيم. آية تانية بتوضح إنه هي الأشياء كلها أفكار بشرية. بتتكلم عن الأمم المجموعة بالنار، كلما دخلت أمة لعنت أختها حتى إذا ادركوا فيها جميعا قالت أخراها لأولاها ربنا هؤلاء أضلونا فآتهم عذابا ضعفا من النار. شو بيقول الله الحكيم هون؟
لكل ضعف ولكن لا تعلمون. هي الآية لوحدها كافية لتوضيح أنه اللي كاتب هي النصوص ما عنده أي استيعاب للمنطق أبدا. عندنا جماعة عم بيقولوا عاقب هدول الناس ضعف لأنه هن اللي ضلونا، هن اللي تلاعبوا بأفكارنا وخدعونا لحتى كفرنا، فالله بيقول لهم أنتوا الاثنين عقابكم ضعف. هي الآية توصف الإله على أنه كيان غير عاقل وغير قادر على التفرقة بين الجماعة اللي فعلا بيستحقوا العقاب والجماعة اللي فقط تم التلاعب بأفكارهم ما بيستحقوا العقاب أبدا. فهو قرر مو بس انه بيستحقوا، لا وعقابهم ضعف كمان مثل الأولين. وهي بالمناسبة أفكار الإلهي اللي يفترض يكون كلية الحكمة وكلية العدل بنفس الوقت. وهلا اسمحوا لي أشارك معكم الشيء الأخير اللي خلاني أصل لقناعة تامة إنه مفهوم جهنم هو صناعة بشرية بالإسلام. الله هنا يفترض إنه عم بيقول ولو شئنا لأتينا كل نفس هداها، ما في تضارب أبدا مع حرية الإرادة هذا الكلام، ولكن حق القول مني لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين. كلنا بنعرف إنه الله بيتكلم مع جهنم وبتجاوبه هي باللغة العربية بلهجة أهل قريش، هل امتلأتي هل من مزيد، هاي القصص. لكن أسباب نزول هاي الآية هو على مستوى تاني كليا. خليني أقرأ لكم يعني. تحاجت النار والجنة، برواية تانية اختصموا، يعني زعلانين من بعض الجنة والنار. فقالت النار أثرت بالمتكبرين ومتجبرين. فقالت الجنة عم بترد عليها للنار وهي زعلانة فما لي لا يدخلني إلا ضعفاء الناس وسقطهم وعجزهم. فقال الله للجنة أنت رحمتي أرحم بك من أشاء من عبادي. وقال للنار أنت عذابي أعذب بك من أشاء من عبادي ولكل واحدة منكم ملؤها فأما النار فلا تمتلئ. كيف لا تمتلئ جهنم؟ الله عم بيقول بالآية حق القول مني لأملأن جهنم. فالله لحتى يوفي بوعده شو بيساوي؟ فيضع قدمه عليها فتقول جهنم قط قط، يعني خلص كده كفاية. فبضل بتقول له هل من مزيد هل من مزيد لحتى الله يحط رجله فيها، بتقول له حاجة خلص توبة. هي الأمور مو مقدمة على أنها رواية أو خرافة أو حلقة كرتونية من سبيستون. هي الأمور مقدمة على أنه حقيقة مطلقة لا يوجد شك أو ريب فيها أبدا. وشو الدليل؟ مكتوبة بالقرآن. طيب ليش لحد نهتم شو مكتوب بالقرآن؟ لأنه كتاب من عند الله. طيب كيف عرفنا أنه هذا كتاب من عند الله؟ لأنه هو مكتوب فيه أنه كتاب من عند الله. هذا أحسن شيء قدرت تعمله مخيلة كاتب القرآن اللي بده يرغب الناس بجنة وهمية جنسية وبده يخوف الناس من جهنم أيضا وهمية. هذا أحسن شيء قدر يعمله. لكن المصيبة اللي ما انتبه عليها كاتب القرآن أنه حول إلهه الوهمي لشخصية شريرة. إله ما بيحط الناس الجيدين بالجنة والسيئين بالنار، لا، إله بيحط الناس فقط اللي آمنت فيه بالجنة واللي ما آمنت فيه بالنار، بغض النظر إن كانوا جيدين أو سيئين. إن كنت شخص مؤمن بأشياء غير أخلاقية غير منطقية وغير واقعية تربح معنا جنة غير أخلاقية غير منطقية وغير واقعية. لكن إن كنت شخص بتميل للأخلاق وللواقع وما آمنت، مو بس جهنم، الله رح يعذبك لدرجة ما فيك تتخيلها، ما حيشبع من تعذيبك، ما حينشفى قلبه منك. لو قرينا هاي الآيات وشفنا الحقد والكره اللي بقلب هذا الإله رح ننتبه إنه هاي مواصفات هي مواصفات بشرية، الحقد والكره. استيعاب هاي الأمور خلاني ما عندي أي اهتمام بالذهاب للجنة وما عندي أي خوف من النار. أنا لا أعلم إن كان هناك إله أو لا، لكني أعلم إن كنتم مفكرين إنه في نار وجنة بهي النسخة بيتكلم عليها القرآن، أنتم يا أصدقائي ضحية أفكار وخرافات أجدادنا اللي كانوا عم يحاولوا يتحكموا ببعض. عطونا المرض وعرضوا علينا الدواء، ويا ريت عطونا المرض ما عطونا شيء أصلا، قنعونا إنه نحن مرضى وعرضوا علينا دواء وهمي غير موجود. مفهوم الجنة والنار هو مفهوم قديم، الناس كانت تستخدمه لحتى يحاولوا يتحكموا بأكبر عدد ممكن من البشر. تجارة سهلة مبنية على المتاجرة بخوف البشر، خوف البشر من المجهول، من بيعنوا بضاعة لا يمكن التأكد منها إلا بعد الموت، بمعنى أنه ما حدا بيقدر يرجع ويشتكي إنه البضاعة طلعت فاسدة. تجارة رخيصة ومقرفة، لكن للأسف تشتغل. لهيك عنا أديان مختلفة وآلهة مختلفة ونهايات مختلفة يعني ما بعد الموت، لكن كلهم خرافة، كلهم وهم. والدليل على أنهم خرافة هو أنه نحن ما منخاف إلا من جهنم يربينا عليها، ما عنا اهتمام لأي نسخة تانية من أي دين تاني، مع أنه أصحاب الأديان الأخرى بيخافوا كل الخوف من جهنم تبعهم وما عندهم أي اهتمام بالنسخة تبعنا. ما في أي مسلم خايف من بحيرة الكبريت ولا أي مسيحي خايف من شجرة الزقوم، كلاتنا خايفين بس من أشياء ربينا عليها نحن وصغار. الشيء اللي بيعني إنه الخوف من جهنم أو الخوف من أي نسخة من نسخ ما بعد الموت ما له أي علاقة بالحقيقة، ما له أي علاقة بالشيء الواقعي، له علاقة بس بوين نحن ربينا بالمنطقة الجغرافية وشو الدين اللي ورثناه من أهلنا. هي الصلة فقط. بنصحكم إن كنتوا عايشين بدولة إسلامية أو عائلة إسلامية ما تشاركوا هذا الفيديو. فيكم تعملوا لايك لأنه ما حدا بيشوف اللايك، فيكم تكتبوا تعليق باسم وهمي
لكن ديروا بالكم من المشاركة، والأهم من هيك إنه تحبوا بقلبكم، لكن دائما فكروا بعقلكم. Peace.